درسنا الجديد أيها الأصدقاء هي معرفة الطابعة أو معرفة اسم الطابعة المربوطة على الكمبيوتر. نحن لدينا طابعة، هذا السطر البرمجي المكون من قسم طويل تم تجزئته خاص باستدراج خصائص الطابعة، وهنا السطر المنفذ عن طريق هذا الزر. لنرى أن هذا الزر عندما يتم تنفيذ أو يطلب لتنفيذ هذا الزر يقوم بالمراحل الأولى، وهي إدراج الاسم الخاص بالطابعة ومعها رموز. السطر التالي يستثني هذه الرموز. نلاحظ هنا تم استثناء هذه الرموز. السطر التالي يقوم بمعرفة عدد المحارف الموجودة، ثم يقوم بمعرفة القسم الأول، إنه يبحث عن الفاصلة التي هي تفصل بين قسم وقسم، فإذا يقول الفاصلة الأولى موجودة بعد المحرف 23، ثم يوجد الفاصلة الثانية، ثم يوجد الفاصلة الثالثة، وهنا الفاصلة الأولى والثانية، وهنا يتم معرفة اسم الطابعة عندما نضع أن هذا النص الموجود إذا أخذته واستدرجت منه الرقم 23 نحصل على اسم الطابعة. أما هنا سوف نحصل على اسم الدرايف. الدرايفر هو عبارة عن نفس الاسم الطويل لكن عبارة عن 23 ناقص منه المحرف الثاني لكي نحصل على الجزء الخاص بالدرايف. نلاحظ أنه اجتزأ هذا الجزء. والسطر الباقي أيضا لكي نعرف البورت من أين مأخوذ، فإذا بعلاقة المحارف والفاصلات نستطيع أن نعرف. وفي الأخير هو تجهيز للرسالة التي سوف تظهر أن المسافة والإنتر وسطر جديد، نحصل على الرسالة التي رأيناها اسم الطابعة والدرايف والبورت. شكرا لمتابعتكم. البرمجة جميلة ومفيدة لأننا من الأفضل أن نعرف الطابعة التي تستخدم على البرنامج المطلوب. نلتقي غدا إن شاء الله في فكرة جديدة.